ايوا ما عندنا ما نديرو، نسلكو احسن لكم. اياه ومعاك اسدي حميده جات. هيا هالنخله مدليه عروجنها متقله، ها الما كيشرشر، ها التلاي، ها الفصه، ها الرمان، كل خير موجود عنده. وهنا هنا يا انا الحاجة اللي درتها الله يحفظ، كان دوك بلاصة هذا الشوك تقول خارجه فيا شي دعوه مقرجه ولا شي حاجة. ايوا فيها خير. كيقول ها سير ها سير بالمهل، الا ما جبكش انا حبل وبونتها يا حميده ما نكونش انا دا شعيبه الميشلان. وقول قالها هبيل، راه نتمسكنوا عليه بعدا. اه حميده هاي هذا زلهاك. اه حميده والخو. السلام عليكم. السلام عليكم اخي. واش خرج ولا ندخل؟ شعيبه. اخبارك حميده؟ سيدي على سلامتك. الله يسلمك وينجيك. اخبارك واش حالك؟ لا باس. لا باس والله. لا باس. تجي ولا نجي قول لي دروك؟ هو اللي تراك دروك. جيت غير اجي لهنا النيس. واخا سيدي. هيا الله يبقى عليك السرعة، نقول لك جوج كلمات قاسين ومشي دابا بحالي. اخبارك؟ اخبارك يا حبيب الله. على سلامتك. اخبارك العزيز؟ لا باس. السلام عليكم. كيد حيس؟ شحال ديما تشوفنا واقيلا؟ واقيلا شي minute. اييه هي ال minute. لا باس. هي المعزه راك في القلب. انا عارف اللي كاين، حتى انت شعيبه راك عزيز عليا وغالي، واللي تقلت عليك انت هي خففت عليا يا انا. الله يبقى عليك السرات. كاين شي فاش نعاونك؟ كاين. فاش شعيبه؟ اخي عويناتي نعطيهولك انا، قلبي نطقعو من موضعو ونهديه لك. الله يعطيك الخير. على ما راكش جاري. الله يعطيك الخير. قال لك الجار للجار رحمه. هياه الله يكون يعطيك من كونه ويعطيك من فضلو. واش حيت كتجيني على شي حاجة كنقول لك لا؟ ما عمرك كترتني بيديا خاويين. مرحبا بك. شوف هيا سبحانك يا عادي، انا هنا في القصر هيا ولا كاع اللي جاري ولا كيعرفني هيا كنقول له الا قصدت حميده راه قصدت الدار الكبيرة. وهذاك الشيء دق عليا في نصاصات الليل ننفعك انا. هذاك هو المضنون فيك. شت الباك شنيت عندي انا مالو؟ ما كنقول له حتى واحد لا. هي. على حق دروك راك عارف كيبغي واحد يتسوق وطلب كلو باش كليتو. هي. واش نقول له لا؟ هي. لا عجزتها مرحبا. الله يبقى عليك السر. اش حب الخاطر؟ ديال برويط. برويتي انا؟ هي. مالها؟ وقفت عليها الله يبقى عليك السر. ايوا شنو هذا عنده 3 براوت ووقف على برويتي انا. علاش عيبه انت دوك البراوت اللي عندك انت 3 ولا 4 براوت اللي عندك غير كتكريو انت لعباد الله، وجاي دروك كتقول لي بغيت برويت عندي انا. ونحيا لهم ورا الخو. نعم اسيدي. راه حبيب الله راه ما شكيش عليك. هذه برويطه عطيتها القاسم. ياك؟ برويطه داها عويد. زيد. برويطه داها ولدي. اييه. والبرويط الاخر راه تنبك. هذا ما كان. واخا سيدي ماشك معنا. باقي خصك شي حاجة اخرى تلزمك ولا غير البرويط؟ هاد الساعة هل البرويط، ملي خصنا شي حاجة راه نعاود نجي لعندك. مرحبا سيدي، مرحبا وسهلا. الدار ما بعيدة عليا ولا خافية عليا. ناس بدا جي تفكر هكا شعيبه. هيا. حتى ما نكونش انا كاع في الدار. هيا. ودخل وهز الحاجة اللي خصاتك. هاد الشيء شوف راه بغيت نقول شي كلام ولكن الكلام وقليل بحقك اخي. لا اختك الله يعمر هذا. الله لا حاشا. الله تبدا جي دير هكا. هي راك عزيز عليا ماشي. راك كتقطع لي في قلبي. راك عزيز عليا. راك ترى دروك حتى حيت كنجي دايز انا حدا تويغدا عندك وكنشوف مسكين غير التلايله كاينوض عندك تما والنكير وكنشوف الارض يابسة. يابسة الله يهليب شحال. حتى لا خصك الماء يا انا نطلق لك. وحتى هذاك الماء هاني جاي بغيت نقاد بعدا بالبرويط واحد النوبة نفلح بها شوية بالزباخ خويا وداك الشيء. ياك. عاد زموني خارجي نعاود لعندك باش تقلي دا المية. مرحبا وسهلا. الا بقى عليك الساعة واخا راه من بعدين شوية دا هكا الارضيات. اييه. ما يوصلنيش في الماء في الطريق ولكن ما عليناش. ماشك ما كان قلت لك ما نشد عليك حتى حاجة. الله يحمرها دار الله يحمر ديك. حسب راسك راه كلشي عندك. حط البرويت. اييه. نمشي نجيبها لك دروك. بالحق ما تبطاش عليا شعيبه. لا ما نبطاش عليك. راك عارف برويت واحد اللي عندي. اييه. وبها كنخدم. لا ما تخافش كاع. انا ما كاع نبطاش عليك كاع. صافي. حتى الا بطيت كاع بطيت نهار. لا ما نقدش اودي شعيبه، لا نهار بزاف عليا. على حيت كنبغي دروك نمشي الدراري دوك الا بغاو يسقوا وبغاو يجيبوا الماء من البير للبهايم. باش يجيبوا على يديهم. حتى البهيمة راه ما كايناش، راه خارجه للغابه. لا صافي الا ما يكفيش عاود تا كاع سميتو نشوف نحاول نباتر، وحتى الا بقى شي حاجة حتى يجيو البراوت ديالي ونعاود نكمل كاع. صافي مرحبا. داك ما تبيها دروك ولا العشية؟ الا هذاك الله خرجني تجيبها ليا الاولى. راني نمشي للدار ونجيبها. سير الله يعمرها. دخلت شرباتاي. صراحة ما نقولكش لا، ولكن ما مساليش. ما مساليش على حق دروك انا كيتسمى الا جاني الضيف انا للدار. اييه. ولا حتى الغابة هنا راه كلشي عندي هنا، السكر واتاي وكلش. الله يبقى يكسر. حتى الا بغيت الزيت. اييه. حتى الا بغيت دويزه دروك نطيبوها لك. الله يعمر هذا. حين نقضوا سميتو نحيا الامور، حين نقضي الغرض. اييه. وديك الساعة نجيو نجلسوا انا وياك ونتحدثوا ونقولوا لكم نتكلموا ونقعدوا نتلاقوا. هاني جاي. سير اخي سير. شرب البينا. الله يبقى عليك السر، ديرها في قريها حتى نكون دايز ونعاود ندوز عليها. غير ضحكت معاك. باقي الزاهيه الله يبقى عليها السر ما مخدات البن. غير بغينا نضحكوا معاكم انت على سبايه شعيبه. ايوا عاين نجيبك البريويت. سير. واخ. ها الفلوس ما كنحتاجش. كتبرا وترك حتى اللي ما عنده والو. ايوا واخيت. واخا يا سيدي حميده. نبداو فيها بالبرويط وهي جاية الضربة كطيب على نار مهيله، خليها البوكا بوكا نتسناوه. ايوا سربوا راه تبطاشي. لا شعيبه الحاجة اللي بغيتها تاكل بقى فيها يا مسكين. هاكا سيدي وسير تخدم على راسك. هو راه بطا عليا شعيبه خيي. هاكا سيدي ها البريويت. ودروك اللي كنقول تبارك الله راك من الزربيش. واش انت باغي البرويت واقف نخليك انا تعين؟ اييه. على حق دروك حيت مشيت لقيت فيها التبن راه باقي. اييه. حطيت داك الشيء. اييه. وجبتها لك. الله يعمر هذا، الله يكون يعطيك من كونو. ايوا هز البريويت وسير تخدم على راسك. ايوا الله يهنيك. الله يعاونك. ايوا شنو داز نقول لك داز حميد راه عندي لك واحد القول. مالك زاد خاصك شي حاجة اخرى؟ بغيت نقول لك واحد الكلام. قول هاني كنسمعك. والشمس راه تبارك الله طيبة. راه كتنطن، راه هاد الوقفة اللي واقف حداك ودروك كيوجعني راسي كينطبخ. نضيع عليك كلامك. راسي كينطبخ. اييه. كاين اللي حاطه فوق من البوطه. ماش كما انا نقول اش بغيت؟ بغيت نقول لك جوج كلمات زينين. اللي هو خصنا نجلسوا الله يبقى عليك السر في الخضوريه ديالك. ياك؟ ايه هنايا. وهذا الكلام اللي بغيت تقول لي انا ضروري وبالمفيد. اخيان دير واحد شوي هاك. ما كاينش اللي يدوز لهاك. ما تعرف الوقت والزمان على حق انا. اشوف. نعم. هنا يمحنك. هيا. وهنا يقنطك. هيا. وهنا يزفرك. هيا. ما كنبغي حتى واحد يقنط. صافي. على حق دروك الطريق ما خصنيش نقطعها. كاينه. قال لك راه الطريق ما خصهاش تنقطع. ما كاين اللي كيبغي يدوز بموتورو، كدوز طوموبيل هنا، كيدوز مولا رابا، نبالكوها من الطريق ونبقاو مرتاحين. هلا يعطيك شينا ولا ضرورة. قلت انا شي عيب؟ انت كاع العيب كيجي لا عندك وكيقلب هكا قبالو. ايوا هو سير هكا، سير مارشاريات. سير ماشي انت اللي تورينا شعيب، انا عارف اش كندير. سير على حق انا راني البرويت مدوز لها ال permis ديالها تكون 17 العام دي ولا 18. يبقى عليك السر. دوزت ال permis وما نكذبش عليك. شوف ما نكذبش عليك اودي شعيبه. اش داك الشيء كاين؟ شفت واحد النوبي انا. اييه. ملي كانوا كيدوزوا البيرميات ديال البراوت. اييه. كنت انا الاول كنسبقو. في الجرا؟ ماشي في الجرا. ايه. ولقاوني انا numéro واحد في البلاصيه ديال البراوت. يبقى عليك السر. واحد النوبة كنا خدامين في ال chantier. ما نكذبش عليك يا ودي يا سيدي. اييه. شتيت كتكون عندنا الضلع، يا انا الاول كنسبق. قول لي كيف؟ كيف؟ على حق انا البرويته الاولى كيسرجيوها الى فمها بال bouton، وكتكون عندنا الساريه ولا عندنا الفندق ولا الضلع. ايوا كنجي يا سيدي داك درت لك في الدروج، ودوك الدروج. كيديروا فيه دوك المادريات هكا، وحده ورا وحده، وحده ورا وحده. كنشد البرويت انا ميزان، انا نكذب وانت على رقبتك. كنشدها هكا نيت ونجي طالع دا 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 السطح، وندير لها ديك ديال هكا، شوف هكا نيت انا طالع هكا نيت، وكندير لها باق نيت ونكب داك الشيء كامل اللي فيها ونهود. شوف ثلاث نوبات انا كنطلع انا، وكاين l'étage الله اعلم الى الخامس ولا السادس، وديك الدار الا كانوا غيديروا فيها 3 ايام وحميده كاين في ساعه. اياه ياك باش الشمس سخنات لك راسك، واخا مع بالك هاي هاي بالك انت الله اعلم راه ما عجبكش كلامي، ماشي انت شحال من واحد كلامي ما كيعجبوش، قال لك انا كنبرغز. لا كلام كنقول لك كلام ديال المفيد، واش انا نكذب؟ مالكاش عيبه. سير نمشيو نتكلموا غير سير سير. مالك؟ هاي بحال اللي جاتني تقشقيجه، بحال لا الشمس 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 ما زينالكش. بحال شي واحد كان كيصفر لي في ودنيا. باقي ما نقول لك ارواح معايا. سير سير غنصبر له، بغينا البرويط. تعال لهنا تعال. مشينا بكلامه، بسم الله هاني جاي. ايوا سير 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 انت تخيل رجلك. زيد اشعيبه لحنا، زيد. سير سير. زيد. سير تعال هنا. او فين راك اشعيبه؟ ها اش بغيت؟ تعال لهنا. هاني انا صدمت هنايا صافي، تسعرت وقست. كيتسمى نجيو لتم. ايوا الى هداك الله. واخا سيدي. سامح دا شوي في حقك واجي، انا راني صافي. انت غادي عليا انايا، بغيت توري الغابة كاملة ولا؟ احميده بغيت نقول لك جوج كلمات. قول. الله يبقى عليك السر، قبيلة كنت باغي تقول لي شي حاجة فاش كنا واقفين حدا البرويط. اييه. هو السر بينا، الله يبقى عليك السر، مازال عندي ما يندار. سربي. اش نقول لك اودي شعيبه؟ قول لي. انا باش كيعجبني الكلام، حيت كنبدا نتكلم انا كنبغي واحد يتصنت لي. هاني نتصنت لك. واحد النوب ما نكذبش عليك. اييه. كنت في l'Indochine في القيره. علاه انت مشيت للقيره؟ واحد انت الله يهديك شعيبه، شحال دوزت انا تم، ما خليت قلت انا تما قليب الارض انا في ديك الموضع. سبحانك يا عظيم. ونزيدك. زيد. لا دابي كان كيشوفني وكان كيتخلع. سبحانك يا عظيم. سبحانك يا عظيم. اييه. ما كان في قصيدي واحد النهار انهاني غادي هكا شاد مكحنتي. هي جويجه. هي شادها وغادي زعم على واحد الموضع. هي 24 واحد ولا 60 اللي خرجوا لي باقي نزو كيخرجوا من تحت الحيط. اوه هي كانوا معاك دو الجنود. غير بوحدي. غير بوحدك. غير بوحدي انا. هما قدامك 60. او 60. قلت انا اش ندير حميده، قلت هنا خصك نيت تبين اش كدير. واقيلا ما تكون هي هربت. هربت بزاف عليك. اسمع اش كنقول لك. هي تقدمت له. هي بداو كيتفافاو هكاك. جبت لهم كحلة. هي كنقلب لقيت قرطاسه وحده اللي بقات. سبحانك، قرطاسه وحده و60 واحد. اييه. راه غادي يقتلوك، غادي يقتلوك تم. درت ديك القريطيسه في الجويجه. اييه. وبديت كنجن جنت على واحد الناس العسه جاتي فوق راسو. اييه. ولقيته هو الصغير فيهم. سبحانك يا باقي صغير بز. وكان يجن عليه انت على رقبتك وانا الله اعلم. اييه. الا نيجي ندربسو هو اشتري لا عرفت. اشترى. تنضرب هذاك وتزربع حتى دوك اللي معاه تزربعوا النيت باق بحال اللي تطق قنبوله. ايوا ونزيدك زاد. ايا. ها المدافع زاد جاو. اييه. جوج ولا ثلاثة كيبانوا لي تما. اييه. شحال له كيتسمى غادي نخاف. وقفت له هي نحسكه، غير اللي شافني كيعاود يولي يقلب الدور ويمشي بحالو. هربوا وما تبعتوش انا، قلت خلوه يمشوا، يمشاو الله يهنيهم الله يهنيهم، ماشي بقاو فيا. هما شافوني وهربوا، علاش بغيت نبدا تابعهم؟ اييه هما شافوا ديك اللقطة اللي 60 واحد مشات تزربعت داكشي باش خافوا. حميده اسيدي ما شربش دواك ولا واقيلا هادي واقيلا ما يكون هي الشمس. لا لا هي الشمس حميده واقيلا. واش هبلت شعيبه؟ لا لا فيك الشمس. واش كذبتني؟ لا ما كذبتكش، غير كلامك ما هواش. ما عجبكش؟ لا شوف يا تدخل في المفيد على من جاي ولا خليني نمشي دابا بحالي. واخا سيدي المفيد هو انا. على حق وجعني راسي انا، حيت قلت البرويت ما البرويت. اييه. دخلني الشكوك زعما اش بغيتها. لا شوف، هي قالوا لي انت مول الخير راك واحد الغبار. ايه. زوين، وكتخلطو مع l'engrais وكيعطيك هكا سميتو الارض كتفلح وكتزهر وكتزيان. ياك اسيدي. على بالي اني انت. ايه. تبارك الله عندك ها هو داير قطيعة صغيرة وفيها تبارك الله الرمان دا خيزو الخضرة اللي بغيتها كاينه تبارك الله. اللهم لك الحمد. والمهن هكا جالسين كيشرشروا ويخرخروا. اييه. والمواسر كاع ما كيسكتوا، وانا تبارك الله عندي قد هاد الشيء 4 مرات وما كانت شي زعما اش كدير انت الارض وكاين سميتو الخير وحنا وانا والو. هادشي اللي بغيت نسولك عليه. واخا شعيبه طاحت وتنجبرت، انا غادي نقول لك على هاد الخير تبارك الله. ايه. قال لك راه كل شرطة الوالدين، شتي الا كنت مرضي ومهدي ما يخصك حتى خير، ولا ما كنتش مرضي وما مهليش في والديك وكتزعف عليه وكتغوت عليه ما عندك والو. اللي درتها ما تسخرش، تحرط له في الصا وينوض موضعو الشوك. دروك بحال اللي كتدفع فيا سميتو هكا المعنى، ولا كتقول شي حاجة ولا كضربني بوجهي. انا غير قلت لك داكشي اللي كدير انت خصك تكون مرضي. انا ما كنديرش داكشي اللي قال لك الشيء كاع انا كنديرو. انا راه كيوصلني الكلام وداير شي. الله يبقى عليك، قول الكلام مقاد هكا ولا خليني نمشي بحالي. واش بغيت البرويت؟ سير هز البرويت. خليني نمشي نهز انا البرويت، راه الا بقيت جالس حداك هادي شوية طير لي هاد المول اللي في راسي، جالس عليا كتدفع عليا في المعيور والكلام اللي ما هواش. هاني مشيت نخليك انا البلاصة. سير نتكمل بالبريوت وجيبها ومرحبا. الله يهنيك. الله يهنيك، دوز بخير. ولا حق انا ما كيعجبنيش الواحد حيت كنسمع هكا عليه شي كلمة الناس ما كتعجبنيش، دروك كيقولوا لي شعيبه راه مسخوط. خصو يكون مواقد وخصو يكون مرضي، والحاجة اللي بغاها والديه هي اللي خصها تكون. هو عازل في جهة ومخلي والديه مطروعين في جهة. عيب عليك اشعيبه، عيب عليك. انا نعطيك الحاجة اللي بغيت البرويت، بغيت الخسارة اللي كتضرب وتسطر، تعال هزها ما نشدهاش عليك. ولا يهني لا، خصك تكون مواقد الناس مع عندك. سير الله يهنيك، هز البرويت تكون الله عنا عنك.